بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله نحاول نحل تمرين خاص بالسنة الأولى الثانوي، محور الحساب الشعاعي. لدينا في المعلم تاع المنتج يجي نعتبر نقط A ناقص 3 ناقص 1 و B 3 ناقص 2 و C 0 ناقص 6. السؤال الأول: عين إحداثية النقطة D بحيث يكون الرباعي AB CD متوازي الله. يكون عندنا معنا الرباعي مثال A B C D. يكون هذا الشكل متوازي الله، راح يكون عندنا شعاع AB يساوي شعاع دي سي. خرج مركبة شعاع AB النهاية ناقص بي دي معناتها 3 ناقص 3 ناقص 2 ناقص 1. معناتها بدلك شعاع AB 6 ناقص 1. هذه مركبة شعاع AB. وخرج مركبة شعاع دي سي حيث أن دي هذا إحداثيتها إكس إيكال مجهولة، تولي ناقص تولي 0 ناقص إكس. المركب الثاني ناقص 7 ناقص إيكغيك. هنا عندنا شعاع AB يساوي شعاع دي سي، معناتها المركبة الأولى تاع شعاع AB تساوي المركبة الأولى تاع شعاع دي سي، والمركبة الثانية تاع شعاع AB تساوي المركبة الثانية تاع شعاع دي سي. راح تولي ناقص إكس تساوي 6، معنى إكس يساوي ناقص 6. راح تولي عندنا ناقص 7 ناقص إيكغيك تساوي ناقص 1. راح تولي ناقص إيكغيك تساوي ناقص 1 زائد 7 ناقص إيكغيك تساوي 6. معناتها إيكغيك شحال تساوي ناقص 6. معناتها إحداثية النقطة دي هي ناقص 6 ناقص 6. نروحو للسؤال اللي بعده. عين معادلة مستقيم AC. هنا كاين الحالة، هنا كاين 3 طرق لتعيين معادلة مستقيم. راح نخدم بشرط ارتباط الخطي. طريقة واحدة، هذه واحدة من 3. هذه نخدم بشرط طريقة شرط ارتباط الخطي. الحاجة الأولى لازم نخرج شعاع توجيه AC حسب مركبة شعاع AC. راح تكون 0 ناقص 3 معناتها 0 3 معناتها المركبة الأولى 3. المركبة ناقص 7 ناقص 1 معناها تكون مركبة شعاع AC هي 3 ناقص 6. هنا في الطريقة هذه راح ندير، راح نفرض نقطة أم هذه إكس إيكغيك إحداثيتها إكس إيكغيك، حيث أم هذه تنتمي للمستقيم AC. معناتها شعاع AM غيكون مرتبط خطيا مع شعاع AC. عندنا كي نخدم بشرط الارتباط الخطي لازم تكون 0. خرج المركبة شعاع AM هي إكس زائد 3 إيكغيك زائد 1. نخدم بالشرط الارتباط الخطي مع شعاع AC 3 ناقص 6. معناها تكون هنايا إكس كي نخدمو القانون تاع شرط الارتباط الخطي تكون إكس زائد 3 في ناقص 6 ناقص إكس إيكغيك زائد 1 في 3 تساوي 0. ننشر، راح تبدلك ناقص 6 إكس ناقص 18 ناقص 3 إيكغيك ناقص 3 تساوي 0. راح نبسط في ناقص 6 إكس ناقص 3 إيكغيك ناقص 21 تساوي 0.
ناقص 18 ناقص 3 ولات ناقص 21. هذه معادل المستقيم، معادل المستقيم آسي. هذه طريقة كيف نخدم بالشرط الارتباط الخطي. نروح للسؤال اللي بعده. عين إحداث نقطة أ نظيرة نقطة دي باستعمال بالنسبة إلى سي. تعيين إحداثيات أ، هذه نظيرة دي بالنسبة إلى سي. كي تكون عندك مثال نقطة دي هذه، وهذه مثال نقطة دي، وهذه نقطة سي. قالك أ هي نظيرة دي بالنسبة إلى سي، معناتها تكون هنايا أ، معناتها شنو نستنتج؟ معناتها سي هي مركز ولا منتصف قطعة أ دي. أنا كي نخرج مثال منتصف قطعة أ دي هي إكس، عفوا سي هنا راهي سي هي منتصف، سي هي منتصف. معناتها سي تساوي لنا في الحالة تولي إكس أ زائد إكس دي على 2، و إيكغيك أ زائد إيكغيك دي على 2. شنو معناتها؟ معناتها أنا مركبة تاع سي صفر، معناتها راح تكون هنايا إكس أ زائد إكس دي على 2 تساوي لنا الصفر. راح تولي إيكغيك أ زائد إيكغيك دي على 2 تساوي لنا ناقص 7. نعوض ونخرج المجاهيل على جهة، ومن نرجعو نحسب. راح تولي إكس أ إيكغيك دي شحال تساوي لنا في الحالة؟ نقول هادي هي ناقص 6 معناتها إكس أ ناقص 6 على 2 تساوي لنا 0، و إيكغيك أ ناقص 6 على 2 تساوي لنا ناقص 7. هنا كي نحسب إكس أ راح نلقاها 6. كي نحسب هنايا إيكغيك أ كي تطلع هادي تولي إيكغيك أ ناقص 6 تساوي ناقص 14. معناتها إيكغيك أ شو تساوي لنا؟ ناقص 14 زائد 6. أنا إيكغيك أ شو يساوي لنا؟ ناقص 8. راح تكون إيكغيك أ هي ناقص 8. معناتها إحداثية النقطة أ هي 6 ناقص 8. كي تكون هذه إحداثيتها 6 ناقص 8 راح يكون سي هو منتصف قطعة أ دي. معناها أ هي نظيرة النقطة دي بالنسبة إلى نقطة سي. نروح السؤال اللي بعده. عين إحداثية النقطة F التي تنتمي إلى المستقيم AC وفاصلتها ناقص 1. قبل كنا خرجنا معادلة المستقيم AC.
مع مستقيم قاسي هنا الحالة هي ناقص 6 إكس ناقص 3 إكغيك ناقص 21 تساوي صفر. تعيين نقطة إحداثية النقطة أ لا تنتمي تعيين النقطة أ لا تنتمي للمستقيم أ سوى فاصلة واحد ناقص واحد، معناها عطاك الإكس هنا عطاك الإكس ونحوس على إكغيك تعوض عتولي ناقص 6 في ناقص واحد ناقص 3 إكغيك ناقص 21 تساوي صفر. معناتها ناقص 3 إكغيك تساوي 21 ناقص 6 ناقص 3 إكغيك تساوي 15. معناتها إكغيك تساوي 15 على ناقص 3 ناقص 5. معناتها إحداثية النقطة أف هي الحالة هنا هي ناقص واحد ناقص 5. نقطة أف إحداثية ناقص واحد ناقص 5. وصلنا لديك بين هي ناقص 6 ناقص 6. والأ سمناها 6 ناقص 8 على ما أظن. نروح للسؤال اللي بعده. احسب إحداثية النقطة A منتصف قطعة مستقيمة A. A شو تساوينا إكس أ زائد إكس أ على 2 و إكغيك أ زائد إكغيك أ على 2. تعوض إكس أ شحال ناقص 3 إكس أ هي زائد 6 على 2 إكغيك أ ناقص 1 إكغيك هي ناقص 8 على 2. راح تكون هنا هي ناقص 3 زائد 3 على 2 وناقص 9 على 2. السؤال اللي بعده برهن عندنا نقط A و D و F على استقامية. دائما نستخدم شرط الارتباط الخطي نخرج جوج أشياء. مثال دي F و دي E. ندير شو على دي F. F ناقص واحد زائد 6 ناقص 5 زائد 6. معناتها دي F راح يكون 5 1. هذه مركبة شو على دي F. خارج مركبة شو على دي E راح تكون 3 على 2 ناقص مع ناقص زائد 6 وناقص 9 على 2 راح تكون زائد 6. نحسب واحد مقامات راح تكون دي اي. هذه شو دي اي يكون كنت واحد تولي 12 15 على 2. هنا كنت واحد مقامات 12 ناقص 9 12 ناقص 9 راح تكون ناقص 3 على 2. هذه شو دي اي. بيكونوا النقاط اف و دي على الاستقامية، لكن لازم يكونوا الأشياء هذا زوج يحققوا لنا شرط الارتباط الخطي. تخدم القاعدة تولي 5 في ناقص 3 على 2 ناقص 1 في 15 على 2. هنا ناقص 9 على زائد 12 تولي زايد عفوا تولي زايد هنا زايد تولي 5 في 3 على 2 ناقص 15 على 2 تولي تساوي 15 على 2 ناقص 15 على 2 تساوي 0. في هذه الحالة كي لقينا شرط الارتباط الخطي تساوي 0 معناه مستقيمان دي اي و دي اف مختلطين خطيا ومنه النقط اي والاف والدي في استقامية ومنه
اف والاي والدي في استقامية. دائما كي يعطيك السؤال هذا خرج زوج أشياء منها 3 نقاط، خرج مركبات، اخدم بالشرط ارتباط الخط. إذا تلقيتها صفر أنت مرتبطين خطيا ومنه النقط الاستقامية، إذا ما تلقيتها صفر ماهوش مرتبطين خطيا، منه النقاط هذو مالهمش على استقامة واحدة. نروح للسؤال اللي بعده. أعطي معادل مستقيم دي اف. معادلة المستقيم دي اف. نخدم طريقة شرط الارتباط الخطي. عندك شعاع توجيه هنا دي اف كنا حسبناها قبل، ها هنا 5 1. نفرض نقطة ام تنتمي مستقيم دي اف، معناها الشعاع دي اف و دي ام مرتبطين خطيا. خرج مركبة شعاع دي ام هي اكس زائد 6 و y زائد 6. نخدم بالشرط الارتباط الخطي. عطولي 5 في اكس في y زائد 6 ناقص 1 في اكس زائد 6 تساوي نص صفر. عطولي 5 y زائد 30 ناقص اكس ناقص 6 تساوي نص صفر. المعادلة مع الأخير تخرج 5 y ناقص اكس زائد 24 تساوي نص صفر. هذه معادلة مستقيم دي اف. إن شاء الله كامل تكونوا استفادتوا، والسلام عليكم.